الإمامية. الشيء الشعير أو العنب أو الغيرة أو التفاح إذا تعتق مثلا 49 يوم أو 39 يوم، هذا ما واصل إلى التعتق العتق يعني السكر. إذا وصل 40 يوم دخل في خانة الحرام. يا أخي اشرب بيرة إسلامية ما واصل 40 يوم يعني معتقة. لا لخنا انا هسه هواي بس ما عليك. تجوز ما ضارب استاذ. هواي لا. اذا ضربنا فوق الخمس بطاله هاي البيره. لا مو خمس بطالة. استاذ تسكر. لا. كم بطل؟ لا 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 انا 13. لا. بالنسبة لي 13. لا مع التحديد. لا يحق لأي مواطن أن تبيع الكابينة والدكان الموجود الضارب بين الحدائق أكثر من قوطيتين بيرة إسلامية. شلون؟ إيه، أحددك ربطك ربط. نعم نعم. طيب هلي هذا واحد. اثنين، أخلي نادي تعارف. إيه. للشابات من المحافظة والشباب. نعم. نادي تعارف. نادي تعارف خاص للشباب. نادي تعارف. شابات وشباب يدخلون. نعم. لا هي مو خلط معنى فيك. شلون مثلا؟ لا مثلا اكو سمسير لهم مثلا شلون؟ لا لا مو سمسير، لا مو سمسير. نعم. مو سمسير. نعم. نادي شباب معزول، هنا شباب وهنا شابات. الشابات يسجلن قوائم باسمائهن ونبذه عن حياتهن. احنا نريد حسب قانون الامامية. نعم نعم. نقدر نفعل الفقه الإسلامي الإمامي إلى فقه معتدل إيجابي. أنا هذا انطلق لك من قارئ الرسالة وقارئ القرآن ومعلم 33 عام، أقدر أحول الحرام إلى حلال. الله أكبر. الله أكبر يا عراق. إجت الشابة طبت إلى نادي الشابات الوحدين، ذابات بيهن جادات حلوات شعرهن وبدلاتهن ولابسات حصر ومصر، معنية بهن. قعدن عندهن دنبله عندهن غيره. ما لا والله قعدن عندهن ريشه عندهن طوبة عندهن سله، يكتبن قائمة. القائمة تدخل الى قاعة الشباب مو الشابات. شوف الذكاء العراقي وروح ابوك. لا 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 صحيح. تدخل شوف انت تدخل قائمة الشابات مع ارقام موبايلات. يتخابرون يابا انت شنو اللي تردينه مواصفات الشاب او الرجل او الغيرة او الغيرة او الغيرة؟ اقدم ليش نفسي شاب معلم، هذا موبايلي راتبه 600,000، انا احب بدل ما يكون عزاب مرة احب اتزوج. اوكي اسمعوني، وفرنا فرصة خارج المدينة والاطار والغشوه والشرج والغربي والظوالم. نعم. وفرنا فرصة في منتجع، لكن الفرصة قمة الشرف كون. طبعا هذه تحط عليها مو ابو عمامة، ترى ابو عمامة مرات فيك من تحت. نعم. لا نعم. تحط يوسف، تحط المثقفين اللي هم بدرجة آباء تربويين. أجيب كل معلم حال على التقاعد، أخليه يرقب هاي العملية التربوية اللي راح تحول المجتمع إلى مجتمع إيجابي بدل ما يكون سلبي. لأن أنت لا خليتها سفاح. القرآن شو يقول؟ يقول بسم الله الرحمن الرحيم محصنين غير مسافحين. تسألني عن محصنين شنو؟ الحصانة تأتي للمرأة المتزوجة وللشاب اللي بعدها ما متزوجة وللشاب شنو؟ بحيث ما حول إلى السفاح. شنو؟ السفاح مثل الحيوانات، واحد يقفز الآخر راح يصير به هذا شو اسمه؟ إيدز. لأن لا إذا صار ويا هاي راح يجي غيره يفوت بهاي، راح هذا يفوت بهذا. خلال شهر راح تلوث المرأة. لا لا مجتبى لا تقاطع. بعدين بحث هذا وين راح تلوث المرأة من عديد من الشباب اللي يقذفون بها مياههم. المياه بها بكتيريا. نعم. بها واحد مريض. صحيح. بها واحد عنده املاح زايدة. صحيح. بها واحد ما سابح شهرين وناج. صحيح. هذا راح يدخل بكتيريا الى المرأة. صار بها ايدز. اجيت انت نظيف نقد ايه وخوش وليد هم اجى لا دام فيك رقعتها رقعك. لا لا لا. اذا كيف احصن بهاي المداخلات؟ قول الجميل. شلون عمي هاي المداخلة؟ اكبر معمم يقدر يدخل هيك مداخله يسوي مرتجع ويخليه حسب فقه الامامية. انا مقتدر اذا خولتني ادارة هذا المنتجع بحيث ما اسمح له. انا.